بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم اليوم في قناتي وقناتكم كامل لمسات أم لينا ديزاد. كالعادة نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا معايا في القناة، نقول لهم مرحبا بكم معايا. اذا كنتوا اول مرة تتفرجوا الفيديو ما تنساوش ديروا لي اشتراك و j'aime bien sûr وفعلوا الجرس باش كي ندير فيديو جديد يوصلكم. نورتوني وشرفتوني. وللوفيات القدم اللي معايا نقول لهم نتوما مالين القناة، ومرحبا بتعليقاتكم، مرحبا بانتقاداتكم، بكل فكرة جديدة. فيديو اليوم يعبر عن نفسه، الصورة تعبر عن نفسها، ما عندي ما راح نقول لكم عليه، راكم تشوفوا. درت لكم اليوم جزء من كرتونتي تاع رمضان، قلت لكم انا بيت الخزين تاعي حولته كرتونة رمضان. هذايا دوك حبيت نوري لكم جزء تاع التنظيفات ولا المنظفات voilà، وتاني تمنايا تاع الحلويات باش نوري لكم باللي ما تخبوش غير رمضان. قلت لكم ديروها عامة، اللي طيح في يدكم جيبوها. انايا اللي راني في بيت الخزين اللي كانوا عندي الزيت عندي القهوة ما حبيتش نوريه لكم. واسمها تاني تاع القضيان تاعي الشهري راهو وحده. هادو ما اللي راني نخبي فيهم بشوية. وين وصلت صافي، حبيت نوري لكم وين وصلت باش تدو فكرة. انا نشري السكر، شريت تاع رمضان، وهاني زدت شريت تاع الحلويات. وكاين وقلت لكم كي تحصلي ولا ادي، دوك انا تجيني زعما خرجه ولا نروح ضيفه نحب ندي قهوة وسكر ندي منهم، راح ندير زعما كاش حلوة قلب اللوز ولا ندي منهم. كي نحصل bien sûr نديباني روحي ونبدل. كيما راكم تشوفوا حبيت نعطيكم فكرة فقط، تقدروا تنقصوا طاحت في يدك 20 mille جيبيها بدون ولا قرعه تاع ايزيس كيما راكي تشوفيه. انا نستعمل بينغو، ما نستعملش هادوك تاع الريتلا هكا، ماشي زعما زوخ ولا mais ما ساعدونيش. نشري تاع بينغو روعه، راهم دايروها تاني تاع بيدون، الله ما على بالي لا 5 لتلات ولا، راني نخمم باش نشريها ونسيها ونقول لكم يا البنات. وماشي اشهاره، شريت قالوا لي بلي هذيك ال gris بلي ماشي مليحة، مازال ما سيتهاش. انا نستعمل غير هذه الزرقاء، راني نهضر على بينغو. هاكو تشوفوا نبدا لكم بتاع المنظفات، نقصوا اللي تلقاوها تجيبوها. تاني يا البنات les promotions، كابرو les promotions. انا هذه هاي لك وقيلا فيها ال prix ما فيهاش يا البنات، سمحوا لي. هذه والله ما على بالي شحال صبتها، جبتها complet، فيها shampoing gel douche وفيها صابون liquide. تصيبوها دوك الدراري يبداو يقراو يبداو تصيبوهم. سيدو كل خطره نجيب وحده، هاني لميت زوج هامليك ماشي كارطونات رمضان، نصيبهم للعيد، نصيبهم ولا ما درتهمش في العيد نخليهم للعيد الكبير مع الدميتو، نسحق وإلا حصلت في الشتاء نستعملهم. نشاشف حاشاكم، هاكو تشوفوا فيهم واحد rose وواحد زرق. هادو عندهم بيت الخزين، اللي كانوا يتفرجوني في بيت الخزين كانوا محطوطين باش تعرفوا بلي ما استعملتهمش راهم مخبيين. الساشيات هادوما هذه خبيتها كانت عيد الاضحى، تلاقيت بها شريتها وعد العيد الاضحى المبارك. هذه قعدت لي هاي محطوطة. هامليك الاومو زوج خطره شريت وحده ودوكا شريت وحده، هم ولاو لي زوج باش تشوفوا كي تحطوا نحطهم في الكرتونه تاع القضيان ولا ما تقولوش كل يوم تعاود تحط لنا. non هاي ليك هام زوج البنات، هامليك هديه. امير تاع متعدد الاسطح. واش يقولوا لها البنات؟ صح لي اسمها après-shampoing، shampoing يا البنات وال gel douche. هادو ما صبتهم promotion ابروفيتيت. واعزكم الله تاع تواليت، هادو ما يجوا ثلاثة. انا هادو اللي يعلقوا فيهم يا البنات انا ما نرميهمش، هذه دوك نخبي وندير فيها حاشاكم، malgré كي تشريها بها فارغة ولا بلا بها كيف كيف، على بالي نفس الثمن mais بصح ما نرميهمش. علاش الخسارة، تقعد جديدة نخليها. هادو هما تاع مواد التنظيف كيما راكم تشوفوا. زيدوا نجو الكرتونة العيد، عيد الفطر voilà. قلت لكم خبيت السكر، الكاوكاو عندي كيلو واحد اخر راهو مخبي ما جبدتوش، في الفيديوهات القادمة تشوفوه. مع هذا. هذا صبتو رطل 20 mille جبتو كيما رحت قضيت من بركه. هذه لحظة يا البنات، مقبله كنت نشوف لها في la date، عندها بزاف وانا مخبيتها، تموت في 28 جوان 2024. شوفوا la preuve يا البنات شحال عندها وهي في بيت الخزين. ما استعملتش، انا استعمل حليب normal، ما طحتش en panne. راكم تشوفوا يا البنات. sucre glacé عندي وحده، المعجون صبت هادي، هذا اللي نستعمله في البيت، دير 22 mille واقيلا، هايلة يا البنات. خليتها قلت في العيد الفطر نعمرو بها les sablés، نعمرو بها، هايلة pratique. La levure نشري كل ما نقضي نشري هكا ونلم، هي اللي يقدر يشري ال paquet الكبير direct 60,000 اروع. La margarine اللي جبتها لكم من congélateur، شوفوا يا البنات راني مخبيتها، كنت مخبيه زوج جبت وحده الله غالب، هاني جبتها من ال congélateur. استناو نوريكم بلي ماشي، لاخاطش كاين اللي قالوا لكم هاي مغلوقه يا البنات. واخا حسنا خدتي، ها شفتوها يا البنات cachetée، خاطش كاين اللي يشككوا. قلت لكم كيما الزيت كيما ما وريت لكمش. هذه هي كارطونتي تاع هذا واش راني موجده بلا ما كارطونه رمضان. تحبوا نصور لكم كارطونه رمضان وين راني واصله، ما كاش مشكل. جبت الزيت، جبت القهوة، جبت، مانيش بعيدة فيها بزاف، مانيش شاريه فيها بزاف، mais راني نقصت مع هادوما، راني نقص منه من منه من منه من لين نلقاها رخيصة ولين نلقاها في طريقي نجيب. فهمتوني يا البنات؟ قلت لكم هذيك 200 mille عارفوا كيفاش تشرو، سيو شرو رخيص، حاجة كي تصيبوها غالية ما تجيبوش. الزيت كي راهو كاين يا البنات، اما عندي زوج بياد نتاع 5 لترات مخبيين فيهم بركة، ما زدتش جبت الزيت من تما، راهم في البلاكار، كي نشري نبدل la date وخلاص. القهوة كيف كيف، السكر تاني شريت بزاف البنات، انا عندي بزيادة السكر تاع الخطرة اللي فاتت اللي شريتهم تاع 2 كيلو، دوك الا درت لكم كرتونة تاع رمضان تشوفوهم تاع 2 كيلو بلا هادوما. وعندي القهوة عندي بزاف، صافي حبست القهوة وحبست السكر. مازالوا لي صافي، مازالت لي فريك، مازالت لي، درت لكم القائمة هادو هما. مع نزيد بالك ندير حصاله اللي حطيتها لكم تاع 5000، انا نديرها اللحوم باش نشري اللحوم في العيد والاجبان وهذوك الطون وهذوك، نقص على روحي كيما نقولوا حنايا، ما ولاوش سقايط. لا بديتها نقول لكم bien sûr نبداو الحصاله كيف كيف. الحصاله ديروها ما تندموش، راكم تشوفوا مع الاسعار تاع، شوفوا غير في الدخول المدرسي اللي ما داروش الاسعار، اللي ما داروش الاسعار سمحوا لي يا بنات، اللي ما داروش حصاله راهم حصلوا. هادو هما كامل كيما راكم تشوفوا. اللي عندها قلت لكم فكرة تقول لي، واللي عندها سؤال تقول لي، واصحاب السؤال تاع التقسيم ان شاء الله ما نسيتكمش يا البنات، فهمتوني؟ دائما كي يكون هذاك الجزء تاع الادخار ولا الجزء تاع بيت الخزين ديروه. واصحاب التعليقات السلبية اللي راح يقولوا لي تموتوا وتخلوهم، معليش نموتوا ونخلوهم، وما خلينا حاجة. هكذا يا ما تسلفي، ما عندك، قلت لك البارح قلت لكم ما عندكم ضغط، ما عندكم ارهاق، تسناي رمضان للعبادة، توجدي روحك à l'aise، ما تخافي ما والو، ما تخمي، ما تقولي راني حاصله، حكمي شهريتك، خلي دائما 200 mille. قلت لكم ما تبداوش هذا شهر تاع l'école، شهر لي راح معناتها تاع اكتوبر، ابداو من اكتوبر حتى لمارس ان شاء الله لحيانا ربي، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين لا مفقودين، تكملي وتلحقي. قلت لكم لاخاطش اكثر حاجة تدي المصروف هي الماكلة، الماكلة والشرب، وحنا الشعب نحبوا ناكلو، ما حد ما يجي يزخ عليا. Alors بداو نقصوا باش ام قيسكم قيس رمضان ما تشرو هذيك الخضرة. العام اللي فات شتو صرانا في البصل، لحقنا 40,000 سينما يا البنات، يا ربي نجرو مور البصل في رمضان. قولوا لي ايه ولا لا؟ لا قيس قيس ما تشري هذيك البصله وهذوك الديول وهذوك، قيس قيس صافي نقصوا على روحنا. وحوايج العيد وحوايج ما لا واحد ما يزخ على واحد، رانا كاع كيف كيف. وقلت لكم تانيت هذيك القضية نتاع المواد الغذائية اللي وصلوا الناس راهم يقضوا حتى 1,400,000 للشهر، بزاف يا البنات. نقصوا نقصوا نقصوا. انا كي قضيت 1,200,000 نقصت البيت الخزين، وحاولت كيفاش نقصت البيت الخزين. شريت مقارونات الهفت كما يقولوا، مقارونات صبتهم ب5000، جبت صبت سباغيتي ب5000، جبت صبت الطعام واللي درتهم كاع في بيت الخزين، ما زدتش جبتهم. كيما هذيك الكارنطيطه كيما يقولوا لها الكاران تاني، هادو اللي صبتهم رخاص. لا لا يا البنات، حاجة عندك في الدار. عندك في كرتونة رمضان، عندك في بيت الخزين بالزيادة. خلاص دوك انا عدت نشوف السكر نجوز عليه rouleau وما نجيبوش، واش ندير به في الدار؟ وين نحطو؟ خلاص تعمر لي سكر، نبدا نستعمل منه. ولا الدراهم اللي عندي ما نشريهمش سكر، ما ناكلهمش، نجيبهم مزهر، نجيبهم عسل، نجيبهم كاين امور، جيبيهم السمن، جيبيهم. jamais ما تخسري في هذه الامور. جيبيه غرس، ديري مقروط، يجيك ضيف، يجيك تسلكي روحك. هذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله يعجبكم يا البنات، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.